ليبيا ان شاء الله نردو ميليسا. هذاك اسمك شباب تيم، اسمك باينة باللي زلة مثالي. استنى، بلال. بلال، ميليسا مليحة، كاين جديد ولا والو؟ ويا اش كدير، اش كدير؟ كيفاش راني ندير؟ نهضر معاهم، ما نهضرش مع عمري. هذا وين كنت نتفرج فيك. شو كنتي تفرجي فيها عمري؟ قولي لي شا عجبك في الفيديو. حشم حشم تقول لي عمري. كيف ما نقولكش عمري؟ كاين حاجة تمنعني من الحب بيني وبينك؟ اشت. الضحكة كي دايرة، انا الضحكة مالك؟ يعني سامعها في كاش منام، منام تاع مرتي. لا لا، ما قديتش انا هكا، ما قديتش. شحال عندك من عام ميليسا؟ عندك 18 عام بلا ما تهضري نيشان. شحال؟ 18 عام. لا، صغرتني بعام. 19 عام باو. واه. عباك انا عندي 21، انت يا 19. زواج، لو كان جي نخطبك درك تقبلي بيا؟ واه، نقبل. Direct؟ واه. واو، بصح نلق نعرف العقلية تاعك كي دايرة وكاع قبل باش راكي فاهمه. ايوا. قولي لي شو تبغي، اللون المفضل تاعك؟ استنى، اعطيني indice، اعطيني indice. نعطيك indice تاعش؟ Indice، indice تاع اللون المفضل تاعك؟ انت قولي لي. واه. هذا سؤال. لا، باش يكون باش يكونوا توافق. كيف باش كيف. يكون توافق. واه، هذا وشنو؟ Mauve، bleu. Bleu، mauve، كيفي. عطيني انستغرام تاعك.